سلام البنات، نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في قناتي مطبخي. اليوم البنات درت معكم بسطيله بطريقة مبسطة. البنات نتمنى عجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. وانتم البنات هذه الطريقة بزينه البسطيله ديالي. شديت البنات واحد ال bol درت فيه العطريه، الكركم، سكينجبير، شوية القرفه، شوية الابزار، الثومه، درت الضامه ديال الزعفران، درت شوية الربيع البنات، درت شوية الماء وبديت كنخلط البنات. الدجاج déjà بايت عندي مغسول مسقطر صافي، كندير فيه ديك الشرموله. كنكون قطعت واحد هنا عندي دجاجه البنات فيها 2 و400، وعندي كيلو ديال البصله البنات. صافي غندخل ديك الشرموله في ديك الدجاج وغنديرها فوق البصله، ها هي البنات. وغادي ندير كاس ديال الزيت صغير ما بين زيت البلدية وزيت الرومية. شفتوا البنات؟ ودابا غنديرو فوق البوطه يتشحر لي شوية، وغادي ندير واحد كاس د الماء. صافي غنخليه يطيب على المهل. هانتوما البنات من بعد ما طاب لينا الدجاج، هانتوما راه كويس دغيا تيطيب. غادي نحيد ديك الدجاج ونخلي المريقه تدغمر لينا. هانتوما البنات كنحيد العظام، ضروري نفك العظام من هذاك بيض السمان تا وسلقته. الطريقة البنات باش ما يجيناش الدجاج هكا مشنف غليظ، كندوز هاد الكراطه هادي، كيجينا ملي كتبغي تقطع البسطيله ما كتعذبكش. درت هنا واحد 5 البيضات البنات، الدغميره خليتها حتى شربات ودرت ديك 5 البيضات. وهانتوما البنات هنايا اللوز من بعد ما فسختو وحمرتو، درت واحد معلقه الزبده، درت واحد ال sachet زهره البرتقال، درت واحد نص معلقه ديال القرفه و3 المعالق السكر البنات. صافي وطحنتهم مزيان. دابا جبت ال moule، درت ليه واحد الورق الزبدة وخديت هنايا ورقة البسطيله الحجم الكبير، درت وحده في الوسط وبقيت كندير واحد 5 في الجوانب، كنخلي نص لداخل ونص على برا. صافي البنات درت ديك الدجاج هو الاول كقاعدة، وغادي ندير ديك البصله اللي درتها بالدغميره اللي درتها بالبيض كتنشف، ما خصهاش يكون فيها الماء البنات. ودرت ديك اللوز اللي تا هو طحنته، وكندير واحد شوية العسل من الفوق البنات. وصافي ديك الساعة كنبقى نلم هاد الوريقات، كنلمطها مزيان. طريقه سهلة البنات، راه اي واحد يديرها. هانتوما البنات وكندهن يدي بالزبده او الزيت، ما كنديرش البيض البنات، ما كيوقع ليها حتى حاجة، كندير غير الزبدة والزيت. درت واحد الورقة جمعت الجوانب وغنزيد الثانية البنات. صافي البنات وغنبدا نبرك هكايا نبسطها شوية تشد الحجم ديال ال moule، وغنتقبها البنات واحد ال cure-dent، وغنعاود ندهنها بالزبده والزيت وندخلها الفران. وهانتوما البنات شوفوا اللون اللي خدات ليا، جات رائعة البنات. نتمنى تجربوها، واللي وصل معايا الفيديو لهنا ما يبخلش عليا باللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. شكرا على المتابعة ديالكم، محتاجه متابعتكم.